على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش المدندل سألتها بالله بكلمة عزيزة أرجوك يا دجاجة من فضلك تكلمي وقالت أرجوك ثم أرجوك مهلني دقيقة مهلني دقيقة لما مرز يستوي وقلت لا ما عاد يسير التفاهم بيننا على شاطئ المطبخ نظرت دجاجة كثيرة اللحم وريش المدندل سألتها بالله بكلمة عزيزة.